السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المتتبعين ديالي. المهم اليوم بغيتكم اليوم تسمعوا ليا، الله يعطيكم السر، بغيتكم تسمعوا ليا صافي. هذا هو الطلب ديالي اليوم، خصكم تسمعوا ليا. اللي عندها الوقت تجلس وتسمع ليا، واللي ما عندهاش الوقت ماشي مشكل، دير طلق ولا دير les écouteurs في ودنها وتسمع ليا اش كنقول. المهم بغيت غير نهضر شوية على البيع والشراء غير باش تفهموا بزاف د الحوايج. بالنسبة لشي ناس الله يهديهم اللي كيبقاو يحلوا فمهم بزاف، غادي نجاوبهم اليوم. المهم انا ما غضبانه من حتى شي واحد، انا بغيت غير نهضر، وانا ما كنشكي على حد، انا ما تنشكي على حتى شي واحد. انا الشكوى الله سبحانه وتعالى، انا غير كنعاود لكم وصافي. نتوما متتبعين ديالي وانا فرحانة بزاف، اخوتي وخواتاتي وبنياتي ووليداتي، انا فرحانة بزاف حيت وصلت 600 مشارك الحمد لله. العقبة ان شاء الله للكثر ان شاء الله باذن الله. المهم انا فرحانة حيت عندي 600 واحد كيبغيني وكيتابعني، ولا راه الصراحة راه فرحانة بزاف. المهم بالنسبة للبيع والشراء، المهم نهضر لكم غنعطيكم واحد الخلاصة. انا بديت نخدم خوتي، بديت نخدم من 2019، بديت نخدم 2019، ماشي 2019، قبل 2019، قبل كورونا. قبل كورونا كنت خدامه في ماي واي، واحد الشركة سميتها ماي واي معروفة، كتبيع مكياج، كتبيع المواد ديال التنظيف، كتبيع داكشي ديال les chefs، كتبيع بحال الكاكاو، كتبيع les flots، كتبيع المهم داكشي زعما الصراحة زوين. صراحة انا كنهضر، انا شوف باش نكون معكم صريحه خوتي، انا غنهضر لكم على داكشي اللي كاين، داكشي اللي زوين غنقول لكم زوين، اللي خايب راه خايب. ما انا ما كنخاف من حتى شي واحد، ما كيهمني حتى شي واحد. داك الشيء اللي كخدمت فيها فعلا فيها عندها produit ات الصراحة، ماشي كلشي باش ما نكذبش، شي produit ات الصراحة ما نقولكش زوينين. وداك الشيء ديال les chefs، يعني داك الشيء ديال كاكاو، داك الشيء فن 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 البنات، داك الشيء زوين. المكياج ما نكذبش عليكم، المكياج على قد الحال شوية وصافي، ماشي شي حاجة. واصلا المكياج كان عندهم رخيص بزاف، يعني المكياج كينعكر ب5 دراهم، كينعكر ب260، كينعكر ب 300 ريال اللي هي 15 درهم، فهمتوا؟ المهم هذيك الشركة خدمت فيها الحمد لله تقريبا مده عام، تبارك الله ربحت فيها مويعنات. دابا ندير لكم اخوتي واحد الفيديو نوريكم المويعنات اللي ربحت فيها. ربحت الفورنو، ربحت ال hachoir، ال hachoir ديال المانيا، ربحت بريق، ماشي بريق، طرموس، ربحت براد صغير، ربحت المولت المسكوته، ربحت الروايح، ربحت بزاف د الحوايج الحمد لله. ولكن البنات، ولكن اخوتي كنهضر مع الجميع، هذيك البنات سمحوا لي راه بقات ليا من ال groupe. المشكل اللي لقيت في هذه الخدمة هذه كانت عاجباني، واخا ما فيهاش المدخول، ما كنديوش بزاف في ماي واي، ما كاينش الربح بزاف. الحاجة الوحيدة اللي كانت خلاتني نخدم هي ديك المعينات كنربحهم، والصراحة وكندخلوا كنكونوا في ال groupe كنضحكوا وكن فهمتي، والحمد لله زعما زوين الحال. المهم انا كنت بعدا عاجبني الحال. ومن هذيك الخدمة ديال ماي واي، من هذيك الخدمة تعرفت على بزاف ديال البنات، بزاف ديال البنات تعرفت عليهم، ومنهم واحد صديقتي هي دابا صاحبتي، دابا تبارك الله صاحبتي من ديك الوقيته لحد الان الحمد لله. بغيتكم تدعوا معاها اخوتي، الله يسهل عليكم، بغيتكم تدعوا معاها من قلبكم، وكل واحد سمعني يكتب لي اللهم امين. عافاكم دعيوا معاها مسكينه، 13 عام باش مجوجه مسكينه وما عندهاش الوليدات، يا ربي تفرحها، يا ربي تفرحها بالذريه الصالحة، والله يفرح الجميع يا ربي. الله يفرح حتى واحد بنت خالي حتى هي الله يفرحها، وواحد بنت خالتي حتى هي مسكينه الله يفرحها. المهم الجميع كاع اللي محروم ما عندوش وليدات يا ربي تفرحوا يا ربي، راني دعيت معكم من قلبي. واللي مريض حتى هو الله يشافيه، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي يوصل ليها باذن الله. المهم بغيتكم تسمعوني، الله يعطيكم الستر. انا اللي مهم عندي هي تسمعوني وتفهموني. المهم اخوتي بغيت نهضر لكم على دابا انا ما تديوش عليا، راه حيت عرفتوا علاش البنات، راه والله العظيم الا من كنحط التليفون قدامي وكيمشيو ليا الافكار وداكشي اللي كنبغي نعاود لكم كيمشي ليا، وكتجيني بحال الخلعة، بحال اللي كنخاف، بحال اللي انا اصلا فيا الخوف، كنتخلع. داكشي اللي كنكون باغا نقول لكم كيمشي كيطير ليا. ولا باغا نهضر لكم على الخدمة، باغا نهضر لكم على البيع والشراء، باغا نهضر لكم على كلشي باغا نهضر عليه. المهم هذا الفيديو غيكون شوية طويل، ولكن والله العظيم كنتمنى تسمعوا ليا، الله يعطيكم الستر. المهم من خدمت في ديك الشركة وقعوا لي بزاف المشاكل اخوتي. كنت كنجيب والله العظيم كان كيوصلني ال commande، كان كيوصلني في الامانه، كنمشي كنجيبو كنفرح، ما نقول لكمش فرحتي قداش كنفرح فاش كان يوصلني داك ال commande، واخا راني مخلصاه من جيبي كنفرح. كنبقى جبد نشوف ونجبد ونقرا ونجبد ونشوف هادي ما كتصلح وهادي ما انا ما كانش حتى شي حاجه. كنت بحال هكا لا جبت هكا لبنياتي شي ريحه ولا شي حاجه، انا ما عنديش مع المكياج اصلا. المهم المشكل اللي لقيت والله العظيم اخوتي كنت كنهز ال sac واخا ثقيل، وكنمشي كندور على جاراتي وعلى كنبقى نبيع يعني قليل. فاش كنبيع بياسه جوج بياسات قليل اللي كيخلصني، الاكثر اللي كيدي مني بالكريدي. وداك الكريدي هو علاش بغيت نهضر اليوم كاع، هو علاش بغيت نهضر اليوم. المهم حلي بابا ماما خوك. المهم اخوتي سمحوا لي اخوتي، كان ولدي كيعيط ما حلينا ليه الباب. المهم قلت لكم وقعوا لي بزاف المشاكل في هذيك التجارة ديال ماي واي. تما هذيك هي اول خدمة غنبدا، عمري ما خدمت باش تكونوا عارفين اخوتي، ما عمري ما خدمت. تزوجت صغيرة، تزوجت من 16 عام. حليت عيني في الدار، راكم عارفين الدار والشقه والحمد لله، والوليدات والتربية وما شاء الله كانوا عندي ثلاثة الوليدات، شي في المدرسة شي في الروض. راكم هذاك الشيء الله يسمح لينا من الوالدين. والصراحة المراة، صراحة المراة ما نكذبش عليكم اخوتي، تستاهل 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 كل خير والله العظيم. شتي المراة المغربية والله العظيم، واخا ما عرفت شنو يعطيوها. حتى سيدنا الله ينصرو، من هضر على حقوق المراة، يعني غيعطيها حقها ويعطيها، واخا ما عرفت شنو يعطيها، واخا يعطيك الراجل النص في الدار، واخا يعطيك ما عرفت شنو، راه والو، راه ما غيعوض، ما يعني تستاهل، يعني تستاهل كثر والله العظيم اخوتي. الا كنضربوا تماره، انا كنهضر مع الرجال، الله يعطيكم الستر، تهلاو في عيالاتكم، تهلاو في خواتاتكم، تهلاو في الامهات ديالكم، الله يعطيكم الستر والله العظيم. حيت انا ما نكذبش عليكم، الا جيت دابا انا راه باغا نهضر وباغا نهضر على كلشي، ما كرهتش انا شي برنامج نحضر فيه نبقى نعاود والله العظيم، بغيت نعاود بزاف د الحوايج دازو عليا. المهم نكمل لكم نهضروا، حنا خلينا دابا غير في البيع والشراء، ما ديوش عليا والله العظيم الا كنهضر من قلبي، والله الا نيتي صافية ونيتي صادقة والله العظيم، الحمد لله. ديما كنقول لكم الله يعطيني على قد نيتي. المهم فاش كنت كنبيع داك البرودويات وداك الشيء ديال التنظيف والروايح، فاش كيوصل راس الشهر باش نمشي نجمع فلوسي، ما نكذبش عليكم اخوتي كنت كنلقى مشكل. كاين اللي كيخلصني، كاين اللي كياكلني، كاين اللي كيجرجرني. شحال من وحده دات مني ريحه وردات وحلاتها واستعملاتها ورداتها لي، قالت ما عجبتنيش ريحتها مجهده. وحده دات مني شامبان، قالت لي هاكي راه شامبان راه ما عامرش حتى الفم، راه ناقص، جيبي لي شي وحده اخر، وما مخلصانيش. فهمتوا شي حوايج زعما شي. دابا هادشي اللي كنقول لكم غير واحد شوية كي راه هي راه جيت نعاود لكم راه بزاف، اللي جيت نبقى نعاود لكم راه بزاف الحوايج طراو لي، ولكن دابا هادشي كنعطيكم غير بعض الامثلة. المهم بزاف كاين اللي ما نكذبش عليكم زعما الله يهدي ما خلق والله العظيم، صراحة دازت عليا بزاف والله العظيم. وداك الربح ديالي ما كانش حتى ريال، بحال هذوك المعينات اللي الحمد لله، هذوك المعينات الحمد لله اللي استفدت منهم شوية. سمحوا لي خوتي، واحد بوراس عندي صدعني، ولدي. المهم واحد المشاغب، الله يحفظ لكم وليداتكم والله يصلحهم لكم، هذه اهم حاجة. المهم اخوتي كان داك الربح ديالي كان كامل كيمشي ليا، الربح ديالي كان هذوك المعينات اللي كنت كنستافد منهم شوية الحمد لله. دابا نوريهم لكم راه باقيين عندي لحد الان. المهم شوية نط كندير البيع والشراء ديال الحوايج، وتا هو نفس الشيء، داكشي اللي هربت منه وطحت فيه عاوتاني. كنت كنجيب الحوايج. باش نشرح لكم واحد الحاجة اخوتي، فاش كنت بغيت نبدا البيع والشراء ديال الحوايج ما كانت عندي حتى ريال، كانت عندي حتى ريال. والصراحة شحال من واحد اتصلت به، ما بلا ما نذكر شكون، المهم شحال من واحد اتصلت به طلبته باش يعطيني غير 1000 درهم باش نبدا، حتى واحد ما بغى. المهم كل واحد وظروفه، كل واحد الله يعاونو. انا ما المهم انا غير كنعاود لكم وصافي. كاين اللي قال لي ما عنديش، كاين اللي قال لي راني مقصح، كاين. المهم الله يحسن العوان للجميع. شنو درت؟ ما صراحة كنكافح والله العظيم، كنطيح ونوض ونطيح ونوض. ولله الحمد لحد الان باقا كنطيح وباقا كنوض. ودعيو معايا، والله دعيو معايا نوصل داكشي اللي كنتمنى باذن الله. شنو درت والله العظيم؟ شنو درت؟ نط جمعت البنات اللي كنعرف، منهم الجارات، منهم الوالدة ديالي، الاخت ديالي، منهم صحاباتي. المهم وحده بعدا كاينه صحاباتي، وكاينه واحد صاحبتها هي. المهم جمعت تقريبا 10 11 واحد اللي جمعت 1000 درهم، 20,000 ريال. درت الدوره، هو الدورة ما لقيت حتى حل. اخوتي غتقولوا لي ما لقيت حتى حل. هذا هو الحل اللي لقيت. درت الدورة 100 درهم للشهر، 2000 ريال للشهر. درت الدوره، جمعت ديك 1000 درهم، مشيت قديت غير من الخميسات. راه حنا عندنا هنايا الناس الخميسات اللي كيديروا البيع والشراء، كيديروا التجاره، كيديروا الجمله. حتى حنا راه عندنا هنا وعندنا سوق ثلاث. دابا ان شاء الله نمشي لسوق الثلاث وغنوريكم السيد اللي كيدير الجمله، راه معروف، سميتو عبد الرحيم، معروف سوق ثلاثة، هو كنت كنتقدى منه. المهم كنتقدى من واحد، استغفر الله العظيم، المهم كنتقدى من واحد في المدينة حتى هو كيدير الجمله. خديت هذيك 20,000 ريال، مشيت، سمحوا لي اخوتي انا رجعت عندكم. قلت لكم خديت هذيك 1000 درهم، 20,000 ريال، خديتها ومشيت عند داك السيد اللي كنتقدى منه الجمله، خديت body و collant. هذيك 1000 درهم كاملة خديتها body و collant كامله. خديت الالوان، ال beige، ال grenat، الكحل، الابيض، المهم جميع الالوان ديال body و collant. وجيت عاوتاني هزيت لك عاوتاني ال sac. ايوا عاوتاني ما كاين غا دور، كندور عاوتاني، ها اللي كدي مني جوج، ها اللي كدي مني واحد، ها اللي كتخلصني، ها اللي ما كتخلصنيش، ها اللي كتعطيني النص، ها اللي كيبقى ليها النص، وهي غاده. كنت هربت من داك المشكل تاع الكريدي، عاوتاني طحت فيه عاوتاني، حيت ما عنديش البديل، حيت ضروري الكريدي، هو الكريدي اييه. ولكن بالنسبة اللي عنده المدخول صحيح، وبالنسبة اللي عنده شي مشروع كبير، وبالنسبة غيدير واحد ال client، غيدير واحد 10 ولا هكا ديال ال client اللي كيتقداو منه اللي معقولين، غيبقاو يديو منه بالكريدي، ماشي مشكل. الدنيا حتى حنا راه براسنا كنديرو الكريدي، راه ما كاينش اللي ما كيديرش الكريدي مع مول الحانوت اولا مع مول الحوايج. الله أكبر، الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. الحمد لله لا يتقبل اخوتي. المهم هذه صلاة راه ودن دابا المغرب. المهم باش نكمل لكم الهضرة حيت كان كيأذن المغرب، قلت لكم صافي من جبت ديك 1000 درهم ديال السلعة. المهم الحمد لله بديت كان شي كنتخلص منه وشي بالكريدي، وهي غاده حتى بديت كنكبر ديك 1000 درهم، بديت كنكبرها الحمد لله حتى وصلت تقريبا شي 3000 درهم. ولكن كنخدم ما كنجلسش. انا شنو درت اخوتي؟ شنو درت؟ نط مشيت جبت لك السلعة، جبت لك بيجامات، وجبت لك واحد السيد تا هو عاوتاني كيبيع تا هو هادشي، بيجامات، كيبيع ملابس داخلية، وجبت عاوتاني السلعة. وفاش مشيت عنده قال لي يا اختي خديجة، قال لي شنو مالك؟ قال لي اختي خديجة، قال لي مرحبا اختي خديجة، قال لي اللي بغيتيها هزيها، سواء كان عندك سواء ما كانش عندك. سمحوا لي اخوتي راه وليداتي مع كيلعبوا، داخلين خارجين داخلين خارجين، راكم عارفين راه هادي. المهم الحمد لله. المهم نط هذاك السيد الله يجازيه بخير الله يكثر خيره، قال لي اختي خديجة، قال لي اللي بغيتيها هزيها، ما عندي حتى مشكل، مرحبا. وعرفتي وصافي تحمست ليك ونطو وهزيت لك السلعة منو، بيجامات، بينوارات، المهم بزاف تخربيق، دوك الملابس الداخلية، body و collant، بيرميدات، الدنيا. صافي بديت عاوتاني كنبيع عاوتاني الحمد لله بعت، ولكن بعت، ولكن شي خلصني شي ما خلصنيش، شي عطاني النص، شي قال لي ترى الشهر، شي هذا ما كان. ولكن اخوتي لقيت مشكل، المشكل اللي لقيت هو انني من مشيت نبقى نجمع عاوتاني فلوسي، من كيوصل راس الشهر مشيت نجمع فلوسي ما كيخلصونيش الناس اخوتي، ما كيخلصونيش. كاين اللي جرجرني 3 شهور، كاين اللي جرجرني 4 شهور، كاين اللي جرجرني 6 شهور. ودابا شنو وقع ليا؟ مريم. المهم اخوتي سمحوا لي مع التلفازه كيسحابني طفات. المهم شنو وقع لي خوتي؟ شنو وقع لي؟ كنت داكشي اللي كنشد، بحال دابا جمعت 1000 درهم ولا 1500 درهم ولا 2000 درهم، كي كنشدها كنديها للسيد اللي عطاني السلعه، حتى هو ساكن غير، حيت هو غير هنا في خميسات. كي كنشدها كنديها ليه، كي كنشدها كنديها ليه. قلت خلي حتى يبقى لي داك الارباح ديالي، خلي حتى الاخر نشدهم انا، ماشي مشكل. نعطي بعدا السيد فلوسو، بعدا نحيدو عليا، حيت هو مسكين الله يسهل عليه والله يكثر خيره، الله يكثر خيره، الله يكثر خيره، ما ديوش عليا البنات، الله يكثر خيره. كان مسكين طلقني، تاق فيا وطلقني، الله يجازيه بخير. وفي الاخر داك الربح ديالي كامل مشى ليا، داك الربح كامل مشى ليا خوتي والله العظيم. صدقت ما درت حتى حاجه، صدقت كندور في بلاصتي، غا درت التماره فابور. ما نكذبش عليكم اخوتي، بقى فيا الحال، حيت ما نكذبش عليكم لحد الان العيالات باقي كنسليهم وكلاوني وما نسمح ليهم، وكاين اللي كدوز من حدايا وكدير راسها ما كتعرفنيش، وبزاف اللي جيت نهضر عليهم ما غاديش نسكت وما غاديش نحبس. وانا كنقول لهم خليكم منكم اللي خلقكم. هذاك الشيء باش كتبت في داك الفيديو اللي كنت حطيت فيه السلعة ديالي، كنت كتبت فيه ممنوع الطلق. الصراحة راحة والله ما كذبت، راه حيت هذاك الكريدي ما نافعنيش، كيمشي ليا الرباح، كنبقى غير كندور في بلاصتي. ودابا ماشي غير الرباح اللي مشى ليا، مشى ليا راس المال والله العظيم اخوتي، وربي شاهد ما كذبتش عليكم. انا ما كانش على حد، راه باش تكونوا عارفين انا غير كنعاود لكم الظروف اللي طحت فيها. الى دابا حاليا عندي تقريبا 1,073,000 ريال كريدي عليا خصني نردها. هذاك الشيء دابا باش بغيت نخدم، وكنت باغا ندير واحد الطبلة، باغاش نبقى نحط في هنا عندنا في المدينة في خميسات. والمشكل اللي كاين هو انني راه قلت لكم من قبل ما بقاوش كيحطوا الناس في الارض، وداك الشيء ولاو كيجريو عليهم. كاينين غير صحاب الحوانت اللي كاريين الحوانت، وحنا عندنا هنا ما كاينش الكرا بزاف، كاين الساروت، كتلقاي الساروت ب 30 مليون حتى ل 50 مليون باش كتلقاي الا بغيتي تشري محل. يعني ما كاينش حتى الكرا، ما كاينش. واخا نلقى الكرا، واخا نلقى مثلا شي كراج عاجبني نلقاه الكرا مثلا، ما غنلقاش رخيص، غنلقاه ب 40,000 ريال اللي هي 2000 درهم حتى الكثر. وانا ما عنديش، وانا ما ظنوش راسي بانني غندخل هذيك، وانا ما فهمتي، ما عنديش باش وما عنديش حتى باش نجيب السلعة. هذه هي اول حاجة واخر حاجة، ما عنديش باش نجيب السلعة. المهم لله الحمد والشكر لله. والله العظيم اخوتي دابا راني دابا حصلت، والله العظيم حصلت دابا السلعة. دابا الحمد لله راني بعت تقريبا شي 10 البيسات اللي بعت، وخصوصا دوك البيجامات تاع الرجال. ما نقول لكمش اخوتي كيصدقوا فنين ديال اسبانيا الصراحة. اللي شافهم اللي مشيت عنده عطيتهم ليه ما كيردهم لياش، كياخذهم، حيت الصراحة نيت زوينين، يستاهلوا، ثوبهم زوين و qualité زوينة. وبصراحة انا كنفكر من هنا لقدام الا سهل عليا الله، ما نكذبش عليكم غادي نبقى نجيب غير الحوايج ديال الرجال وديال الدراري الصغار، ما نبقاش نجيب العيالات، حيت العيالات دوزوها عليا بزاف، دوزوها عليا بزاف لحد الان. ونزيدكم اخوتي واحد الحاجة، كنت كنجيب التواب من العيون. داك السيد تا هو اللي كنتقدم منه، تا هو الله يعمر ليه الدار، الله يعمر ليه الدار، الاخ سلمان. الا شاف الفيديو ديالي انا كنسلم عليه خويا سلمان، كنقول ليه شكرا. تا هو مسكين باقي كيسال ليا تا هو لحد الان، ومسكين صابر عليا حيت عارفني ما عنديش، ولكن ماشي مشكل والله. ان شاء الله غادي نكافح ان شاء الله باش كل واحد نرد ليه رزقو. المهم اخوتي السيد كان كيصيفط ليا التواب هما دوك الملاح، كنقول لهم حنا الملاح، داك الثوب الرقيق ديال الخيط كيديروا به خياطة وفصاله وكيخيطوا به الجلال وداك الشيء. حتى هو مسكين كان كيصيفط ليا بلا فلوس، مسكين كيصيفط ليا كيقول لي اختي خديجة تبيعي وصيفط لي، تا كنبيع نيت وكنصيفط ليه، والحمد لله عمر ربي حشمني معاه الحمد لله. والله العظيم اخوتي صيفط ليا واحد ال audio قال لي، هو دابا يكون كيسمع لي، قال لي والله الا فيك المعقول اللي ما كاينش في الراجل، قال لي كاينين رجال ما لقيتش فيهم المعقول اللي لقيتو فيك انت. انا ماشي كنشكر لكم راسي والله ربي اللي عالم، ما نقدرش ناكل ديال شي واحد اخر، واخا انا كلاوني الناس وكلاوني العيات، ولكن راه ما نسمح ليهمش. واخا اللي دات ليا غير 5 دراهم راه ما مسامحاش، خليتك منك اللي خلقك. المهم لحد الان اخوتي باقا كنسال عباد الله فلوسي ما عطاوهم لياش، وصدقت دابا طايحة في الكريدي، الناس كتسال ليا ديال السلعة، كتسال ليا الفلوس ديال السلعة خصني نرد ليهم. ودابا هاد السلعة اللي جبت الاخرى ماشي شي حاجة، جبت غير شحال السلعة، جبت غير شي شوية السلعة. وكنت كنقول زعما درت فيديو، كنت كنقول يا ربي نفكها دغيا ونعاود نزيد عليها ونعاود نجيب ونفكها عاوتاني ونعاود نجيب ونفك، نعاود باش نكبر مشروعي باش نلقى منين نرد الكريدي ديالي على الاقل، حيت دوك الناس مساكين اللي كيسالوا ليا. الصراحة مرتاحين من جهتي، قالوا لي ماشي مشكل خديجه، قالوا لي عطينا غير 40 مور 40 ولا 20 مور 20، ما عندناش مشكل، ما فهمتي، ما مزيرينيش باش نعطيهم كلشي دقه واحده، حيت عارفيني ما غناكلهمش. دابا هذا هو المشكل اخوتي، علاش كنقول لكم ما بغيتش ندير كريدي، حيت انا خصني نخدم، خصني ندخل، خصني نكبر مشروع، حيت ما عنديش راس مال كبير باش نبقى نطلق هذا ونطلق هذا ونطلق هذا. ونزيدكم واحد الحاجه، العيالات، بخصوص العيالات، كنقول لكم شنو نقول لكم، الله يهديكم. خديجة وهادي هادي بحال دابا مثلا شي pièce، ايوا هادي غاليه، هادي غاليه. افهموا، الله يعطيكم الستر، فهموا واحد القضيه، راه انا راه ما كنجيبش 100 pièce من الموديل، راه كنجيب كل موديل كنجيب منه 10 البياسات، هذا 5، هذا 4. كاين الموديل اللي كنجيب منه غير 3 البياسات. كل موديل شحال كنجيب منه غير شوي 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 شوي، داكشي على قد الحال. ضروري كيكون شوية غالي، ماشي بحال واحد اللي تبارك الله ما شاء الله عنده بوتيك على قدو، كيجيب كل موديل كيجيب منه تقريبا 100 pièce او لا قل او لا كثر، يعني كيتقام عليه بواحد الثمن رخيص، وهو كيتقدى من الشركة وكيتقدى من المعامل. انا ما كنتقداش من المعمل، انا ما كنتقداش من الشركه، حيت الشركة ما يمكنش تبيع لي انا 10 البياسات، ما يمكنش. الشركة الا بغيت نتقدم الشركة راه خصني نتقدم 100 pièce الفوق. والحمد لله طحت في ناس ما شاء الله عندهم المعمل، طحت في شركة ما شاء الله في كازا. دابا راه عندي النوامر ديالهم كاملين، وتواصلت معاهم وقالوا لي مرحبا، قالوا لي انت عاد بديتي ما عندناش مشكل، اقل كمية نعطيوك 50 pièce، واخا هما ما عمر ما داروا لك 50 pièce، ولكن انا يعطيوها ليا، حيت قالوا لي حيت انت عاد باديه ماشي مشكل، حنا غادي نديرو معاك زوين. غير باش نهضر مع دوك الناس اللي كيقولوا لي كتغلي، راه ما كنغليش، راني كندي الربع ديالي، كندي الربع ديالي. انا نعطيكم مثال، مثلا بيجامه 100 درهم مثلا كندي فيها 20 درهم صافي. بحال دابا شي pièce ب50 درهم كندي فيها 10 دراهم. هو هادشي اللي كاين اخوتي، هادشي اللي بغيتو تعرفوه نتوما تعرفوا، ما عنديش مشكل. وانا نقدر نجيب السلعه، والله العظيم انا كنهضر مع اي واحد كيتفرج فيا، انا مستعده نجيب السلعة ونقول لكم شحال باش جبتها وشحال باش كنبيعها، ما عنديش مشكل نقولها، الدنيا هانيه عندي، راه ما كنديش النص بالنص. راه كاين بزاف ديال الناس كنعرفهم وبزاف ديال البوتيكات ماشي شغلي فيهم، ما داكشي كيبقاش اشغلهم، داك الامر ديالهم، الله يحسن العوان الجميع. عندهم كراوات، عندهم الضو، عندهم الخدامه، عندهم ما نقول لكمش اخوتي، النص بالنص. pièce ديال 50 درهم كيبيعوها بكثر. مالك؟ دوزي دقلتي، دوزي دقلتي ماما، هكا دوزي هكا كنصور، سيري تلعبي، سيري ماما سيري. اسمحوا لي اخوتي، راه شي وليداتي داخلين خارجين معاك يلعبوا. اليوم السبت، غدا الحد ان شاء الله. اليوم عيد الاستقلال، ما كايناش اليوم الخدمة لا قرايه، اصلا انا ولادي ما كيقراوش السبت والحد. المهم الحمد لله. المهم اخوتي انا بغيت غير نهضر معكم ونشرح لكم هادشي. وخوتي انا كنخرج وكندور وكنتعلم، كندور وكنتعلم، ونهار مطر كنبحث في الفيسبوك وكنبحث في اليوتيوب وكنقلب، وباغا نعرف الاثمنه، وباغا نعرف الثوب les qualités ديالو مزيانه، وباغا نعرف، عرفتي، كان يعني دايرة المجهودات ديالي كاملة باش نعرف بزاف د الحوايج. ولله الحمد عرفت، ما غنقول لكمش عرفت كلشي، ولكن الحمد لله وليت كنعرف، ولكن الحمد لله كنعرف، والحمد لله عندي مع البيع والشراء، والحمد لله وكنعرف نهضر، زعما ماشي كنهضر نعرف نهضر، زعما كنعرف نتجاوب مع اللي جاي يتقدم لي، كنعرف نهضر معاه وكنتصاوب. ملي كنلقى شي واحد ما عندوش ولا شي وحده مسكينه ما عندهاش، والله العظيم اخوتي الا كندير معاها ثمن زوين، حيت كيبقاو فيا. ما كرهتش انا دابا راسي بقى فيا، انا راسي دابا بقى فيا. دابا انا خاص لي ثاني اللي يعاونني، ما لقيتش اللي يعاونني اخوتي. انا دابا درت البيع والشراء، انا دابا عندي السلعة في الدار، ودرت هذاك الفيديو اللي حطيت، قلت انا زعما غادي يجيو عندي الناس، غيجيو الناس عندي غيبقاو يتقداو مني ويخلصوني داكشي، ولكن ما كاينش. علاش ما بغاوش يتقداو مني؟ حيت انا ما نكذبش عليكم، راه شحال من audio جاني في الواتساب، واحد السيدة صيفطت لي audio، ماشي غير وحده، هما سيدات ما شاء الله. خديجة كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ المهم علينا، الا كنتي اختي غادي ديري الكريدي نجيو نتقداو منك، الا كنتي ما غاديش ديري اختي الكريدي الله يسهل عليك. هكا بهاد العبارة يا خوتي كنقول لهم، اش كنقول لهم انا؟ الله يعاونكم، ما كنديرش الكريدي. ما غنستافدش منه، ما غنستافدش منه اخوتي. راه كيمشي ليا الرباح وكيمشي ليا راس المال. واش السيدة كتدي منك 300 درهم ديال الحوايج، 300 درهم 6000 ريال، وكل شهر كتجيب لك 50 درهم، كل شهر كتجيب لي 50 درهم. شنو عندنا في هذيك 300 درهم؟ عندي نقولوا حنا عندي 40 درهم، هذيك 300 درهم رابحه فيها انا 40 درهم. يلا انا غتبقاي تجرجريني على ديك 40 درهم 3 شهور ولا 4 شهور. والله الصراحة زعما شي حوايج، وما بغيتش نعاود كلشي، والله ما بغيتش نعاود كلشي، ما بغيت نجبد حد، ما بغيت نهضر على حد، ما بغيت. راه وقعوا لي شي حوايج لا اله الا الله محمد رسول الله، لدرجة انني اخوتي والله العظيم لدرجة انني تعصبت ومرضت، وانا اصلا مريضه. باش تعرفوا هذه، باش ماشي تقولوا هادشي اللي عصبني ولا هادشي اللي مرضني، لا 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 لا، انا اصلا déjà مريضه، انا اصلا معصبة ومريضه. ومهم داكشي خلي داك الجمل راقد، داكشي من بعد ونهضروا عليه، داكشي ما غاديش نهضر عليه دابا. انا اصلا اخوتي ما عندي الاعصاب. المهم الحمد لله، بغيت نتلهى، بغيت نخدم، بغيت نتلهى، بغيت نعمر وقتي باش ننسى، باش ما نبقاش نفكر بزاف، باش ما فهمتو. ولكن ما كاينش معامل. وما كرهتش اخوتي ندير boutique باش ديريه صعيب، خصك فلوس صحاح، خصك فلوس صحاح باش ديري بوتيك، خصك باش تجيبي السلعة، خصك تكري، وداك المحل اللي غتكريه خصك تصلحيه، وخصك تقادي ليه المانكات، وتقادي ليه فين تعلقي السلعة، وتقادي ليه فين ديري فين. المهم داكشي راكم عارفين، الناس ديال التجار راه عارفين كلشي، راه خصك. ما كرهتش والله ما كرهت. دابا حاليا كنفكر اخوتي غادي ندير واحد الطبلة قدام الباب. يلا انا كنقولها لكم الناس اللي كتعرفني مرحبا بكم. غندير طبله قدام الباب، قدام الباب ديالي غندير واحد الطبيله وغنحط عليها سلعتي، وما كرهتكمش تجيو تقداو مني. ان شاء الله باذن الله. والله ما كرهت اخوتي، باش على الاقل اخوتي نرد غير كريديات اللي عليا بعدا، عاد من بعد ان شاء الله باش نبقى ناخذ من دوك الارباح ديالي، عاد باش نبقى نتصرف فيهم. يعني الحاجة الوحيدة اللي كنتمنى اخوتي، راه ما باغاش انا نخدم باش نتسارى ولا باش ندير الذهب، ولا انا باغا نخدم غير باش ولادي ياكلوا ويقراو وياكلوا مزيان ويلبسوا، هادشي اللي باغا الحمد لله. واخا الحمد لله زعما راه عندهم باهم الله يخلي، زعما عندهم الاب ديالهم خدام عليهم، ولكن راكم عارفين خمسة هنا راه ماشي شي خلصه، ماشي شي mandat. هذيك ال mandat راه ما كدوز حتى سيمانه ما كدوزهاش، ولله الحمد ماشي مشكل الحمد لله. ماشي غير راحة البال، شتي غير تكون راحة البال، هذه هي اهم حاجة. انا دابا علاش درت لكم هذا الفيديو، غير دابا انا هادشي عطيتكم غير شي بعض الحوايج غير قلالين. هما انا راه فاش كنجي نهضر معكم راه كيمشيو ليا الافكار، كيمشي ليا كلشي. كنجي نهضر معكم ما نعرف كلشي كيطير، داكشي كاع كنبغي نقول كيمشي كيطير، والحمد لله. المهم الناس الله يعطيكم الستر، ما تبقاوش تقولوا لي خديجة ما ديريش الكريدي ما نتقداوش منك، ما تقداوش مني. اللي غيقول لي الكريدي ما يتقداش مني، يمشي الله يسهل عليه. وكاينه حاجة واحدة اخرى، كاينين شي وحدين والله العظيم ما نسمح لهم، كيشوفوا عندك البياسه كتبيعها بالثمن ناقص على المدينة، ويمشيو يشريوها من المدينة وما يشريوهاش منك انت، يمشيو يشريوها من المدينة يخلصوها كاش وزايده كتكون زايدة حتى 20 درهم وما يشريوهاش منك انت. فهمت انا هاد عباد الله، هاد الحقد اللي فيهم وهاد الحسد اللي فيهم وهاد ما هادشي غير ما عندنا والو. الحمد لله عندي وليداتي الحمد لله، الله يجعل البركة، ونطلب ربي يخلي لي صحتي، ونطلب ربي يصلح لي وليداتي. هذه هي اهم حاجة كنبغي في هاد الدنيا. ما كلشي فايت، راه الناس راه عندهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، راه ماشي داكشي هو كلشي. راه الحياة هي السعادة، هي الهنا، هي ربي يبارك لك في دوك الوليدات، يخرجوا صالحين، يخرجوا مزيانين، تكوني بصحتك. هذه هي الحياة. ماشي الحياة هي الطوموبيل والفيلا والشركات، هي ماشي مشكل، الله يسخر ليك، ما حسناكش مزيان حتى داكشي زوين، ولكن ماشي ديك هي الحياة كاملة. راه هذه هي الحياة. انا هادشي اللي كنتمنى، انا باغا السعادة، باغا وليداتي ان شاء الله يقراو ويوصلوا. والصراحة عندي امنية، انا ما نكذبش عليكم، ماشي ما عنديش امنية، راه عندي امنية والله العظيم. انا امنية دابا ندوز غير ال permis، والله العظيم انا باغا نحماق على ال permis ندوزو اخوتي، والله العظيم ما كرهت، بغيت ندوزو ان شاء الله، ونطلب الله يسهل عليا ندوز ال permis، وان شاء الله من غنبقى ندوز ال permis غنبدا نصور لكم باش تضحكوا عليا شوية. والله العظيم راه كنت اخوتي تقيت في ال permis. دابا الورقة باش تقيت والله ما عرفت فينا هي، وما نوريها لكم تشوفوها. كنت تقيت ودفعت 300 درهم اللي هي 6000 ريال مشات ليا وصافي. ما كتبش، صافي ما كتبش، وانا نجلس ما كتبش، مازال ما كتبش. نهار غيكتب ان شاء الله دغيا غنشدو باذن الله. المهم الحمد لله، وما كرهتش انا ان شاء الله تاني يكون عندي شي محل، ما كرهتش، ولكن ان شاء الله ماشي مشكل. راه اي واحد كيبغي يوصل شي حاجة راه كيضرب تماره وكيطيح وكينوض وكدوز عليه. الصراحة اخوتي دازت عليا بزاف وبكيت، شحال بكيت والله العظيم اخوتي، بكيت شبعت بكا، وانا اصلا مريضه ودغيا حساسة بزاف، دغيا كنبكي. المهم انا نعاود لكم اخوتي على واحد الحاجة، حيت انا كنت كنتقضى ماشي غير من واحد، كنت كنتقدى من بزاف ديال الناس، كنت كنتقدى من السوق، كنت كنتقدى من واحد الراجل هنا في خميسات، كنت كنتقدى من شحال من واحد تقديت منه، ماشي غير واحد، كل خطره كنتقدى. المهم كنتقدى من بزاف ديال الناس، كل واحد كنتقدى من داكشي اللي عجبني عنده. كنت قديت من واحد السيد، المهم بيجامات ياك، حسبهم ليا بيجامات زوينين ديال المبرة طوال، كنحسبهم ليا 100 درهم، 100 درهم حسبهم ليا. انا كنت كنبيعهم 120 درهم، 2400. المهم هذوك البيجامات تباعوا، مشاو تباعوا، تخلصت فيهم ولله الحمد. ولكن انا قلت لكم كنخرج كندور كنقلب كنسول كنشوف كنسقسي، كنبغي نعرف الثوب كي داير، كنعرف الثوب الزوين، نبغي نعرف الثوب الخايب، نعرف المهم كان بغيت نتعلم البيع والشراء. لقيت هذوك البيجامات لقيتهم كيبيعهم واحد داير ليهم كما كنقولوا حنا، داير لهم بحال شكل ال réclame، صافي بغى يخرج ديك السلعة، بغى يفكها، بغى يدخل حوايج البرد. قلت ليه شحال هاد البيجامات؟ نفس البيجامات نفس كلشي، ما كاينش زعما الاختلاف. قال لي 1600. قلت ليه 1600؟ قال لي اه. قلت ليه انا بغيت ندي منك الجملة، شحال باش تحسبهم ليا؟ قال لي ما فيهمش هادو، قال لي غير خرجناهم، قال لي نخليهم لكم 15 درهم، هي 75 درهم ياك اخوتي. الصراحة صافي قلت ليه الله يجيبك التيسير، شكرا بزاف بارك الله فيك، ومشيت. ودابا شوف اخوتي، دابا انا داك السيد اللي تقديت منه حسبهم ليا ب100 درهم نفس البيجامات، وهذاك خلاهم ليا ب1500. شوف الاخر شحال دا معايا، دا معايا 25 درهم اللي دا معايا. شتي الصراحة اخوتي زعما لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الصراحة كيلقاوها عليا بزاف الصراحة، حيت كيلقاوني نيه وكيلقاوني درويشه وكيلقاوني مازال ما عارفاش مزيان المهنة، ولكن بجهد الله ولله الحمد بزاف الحوايج اللي نعرفهم الحمد لله. وليت طحت في الناس ما شاء الله عندهم مصانع، عندهم شركات، ولاو عندي النوامر ديالهم. دابا شنو خصني؟ خصني غير فلوس بصراحة، كما قالوا خصني غير عمر ولا عليكم، كلشي غادي نحطو، ها شحال باش كنجيب، ها شحال باش كنبيع، ما انا ما نكذبش، ها شحال باش كنجيب، ها شحال باش كنبيع. انا قلت لكم اخوتي راه كندير الربع ديالي ولله الحمد، الله يجعل البركة. المهم اخوتي بقى فيا الحال بزاف الصراحة، ما نكذبش عليكم بكيت والله، ما دعيت والله ما دعيت حتى شي واحد، ما دعيت لا في هذاك ولا ما ندعيش، كل واحد يخلي منه الله. غير بقى فيا الحال. علاش؟ بنادم كتيقي فيه وبنادم كيحلف ليك، كيقول الله العظيم راه فيها غير شي حاجة قليله، وهادي هو راه ما شاء الله دا معايا 25 درهم في البياسه، ويعني البياسات الاخرى ما نعرفش شحال دا معايا، الله اعلم، ما عرفتش، ما نقدرش نقول لكم. انا غير الصدفة طيحتني الصدفة في ديك البيجامه، لقيت بحالي كنت خديت انا ب100 درهم، لقيت من داك السيد. المهم هادشي اللي كاين، نتوما راكم فاهمين الموضوع. المهم نهضر لكم على واحد جلال اخرين حتى هما، غير باش ماشي انا شوفوا اخوتي غير باش تفهموا واحد الحاجة. اشتي التجارة راه كل واحد شحال باش كيتقدى، راه تلقاي نفس السلعة وتلقاي هاد السيد مسكين مقديها من كراج علال ولا مقديها من شي واحد، وواحد مقديها من شي اخرى، وداك الاخر جايبها بقل وداك الاخر جايبها غالية وهي غاده. هادشي اللي كاين. انا ما كرهتش انا من هذا المنبر انا ما كرهتش انا يكون شي مسؤول على هاد التجارة هادي باش بقى يحطوا لينا ثمن واحد ديال الجملة، ماشي ثمن واحد ديال الجملة، حيت راه الثوب فيه ال qualité، الثوب راه فيه ال qualité، اي حاجة فيها ال qualité، بيجامات، body و collant، راه كل حاجة راه كاين body و collant ديال 50 درهم، كاين body و collant ديال 1600، كاين ديال 70 درهم، كاين ديال 100 درهم، كاين ديال 90 درهم، كاين ديال 150 درهم، 150 درهم. هذاك على حساب ال qualité، راه انتي ما حد ال qualité تطلع ما حد الفلوس كيتزادوا. المهم نهضر لكم، المهم ما كرهناش شي مسؤول قاد لينا هاد الامور هادي ديال حيت شي كيغلي شي كيرخص وشي كيضرب بالناس وما داكشي انا ماشي شغلي. المهم بغيتو تهضروا هضروا، ما بغيتوش تهضروا خليكم ناعسين، انا غير كنهضر خليني نهضر. كيقولوا حيت انا من كنهضر بالحق، حيت من كنهضر، حيت انا دابا ما باغاش ننفعل، حيت الا مشيت ننفعل الا مشيت طلع ليا الدم ما نقول لكمش غنقول، راه غنقول شي حوايج اللي غادي تصدموا. اللهم دابا خليني دابا باردة كنهضر غير بالسياسة عليا، ماشي مشكل، الحمد لله والشكر لله. المهم نهضر لكم على واحد الجليلبات، كانوا واحد الجليبات كيتباعوا. المهم نقول لكم، نوصف لكم دوك الجليبات كي دايرين. جلابه طويلة عندها السلسلة، عندها القب، والقب في داك ال fourrure داك فيه بحال الريش في القب، في داك بحال الزغب. شحال باش لقيتهم انا خوتي؟ لقيتهم ب90 درهم جمله، 90 درهم جمله، هي 18 100 جمله. مشيت لقيت واحد السيد حطهم réclame 100 درهم. دابا انا كنقول لكم كنخرج كندور ما كنجلسش. المهم مشيت عند واحد السيدة اخرى حتى هي، الله يسخر ليها والله يبارك ليها، لقيتها كتبيعهم، قالت لي 2400. حتى هي مسكينه تلقاها شاريهم بكثر. ما انا ما تعود ما غادي ما تعود ما غنحكم عليها، الله اعلم. مشيت عند واحد اخر قال لي 150 درهم، 150 درهم 3000 ريال. نفس جلابه، نفس جلابه، نفس كلشي، نفس داك. كان وليت انا كان المهم داكشي كنفهمو، اللي بغى يفهمو مرحبا، نخلي ليه النمرة يصوني عليا ونشرح ليه. المهم مشيت ل boutique، boutique ما شاء الله، واحد البوتيك قدو قداش، لقيتهم كيتباعوا. يا دخلت عنده، السلام عليكم، قلت شحال الجلال؟ عرفتي شحال قال لي اخوتي؟ قلعوا قلعوا قلعوا، قولوا قولوا غا قولوا دابا غا بينكم وبين راسكم، قولوا شحال قال لي. يلا قولوا، نتسناكم، قولوا لي. صافي قلتو؟ قال لي 300 درهم اللي هي 6000 ريال. عرفتي بقيت كنشوف فيه، قلت لي اخر ثمن؟ قال لي نخليها لك ب 5400. المهم انا غا كنساوم وغا كنكتشف وغا كنفهم، بغيت نفهم وبغيت نعرف وصافي. نتوما راكم فاهمين. دابا انا هضرت، واخا ما هضرتش على كلشي، هضرت غير واحد شويه، راه اكثرية فيكم غادي يفهمني، كلشي غادي يفهمني، فهمتوا؟ المهم الحمد لله والشكر لله. انا عطيتكم غير شوي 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 شوي، انا قلت لكم خصني برنامج نعاود فيه. المهم اخوتي طولت عليكم الفيديو، سمحوا لي بزاف. دابا الفيديو راه فيه 36 دقيقه، دابا نكمل لكم 40 دقيقة ولا لا؟ والله ما سخيت بكم اخوتي، والله العظيم اخوتي الا باغا نخدم، والله العظيم. وانا اللي سمع الفيديو ديالي، اللي سمع ليه حتى لهاد اللي وصل حتى لهنا، والله العظيم الا باغا نخدم وعييت ما نقلب على خدمة ما لقيتش. كنلقى خدمة في محلبه، كنلقى خدمة في قهوه، كنلقى خدمة عند مول البوتيك. مول البوتيك ما شاء الله كيدخل تبارك الله 2 الملايين، 3 الملايين في الشهر، وقال لي نعطيك ما انا ما كنحسد حد باش تفهموا. انا ماشي غير يدخل حتى 20 مليون في الشهر، حتى 20 مليون في النهار، انا ماشي غير حتى شي واحد، كل واحد الله يسهل عليه. 4000 ريال في السيمانة تتخدمي في شي بوتيك، 4000 ريال في السيمانه. الناس الخميسات راه عارفيني ما كنكذبش. الناس الخميسات 4000 ريال في السيمانه، الا تهلا فيك تهلا فيك تهلا فيك، وكنتي من العائلة وكنتي معرفة وكنتي تهلا فيك، غيعطيك 250، 250 درهم في السيمانه. سمعتوا؟ انا ديك 250 درهم اخوتي اش غدير لك؟ وبالنسبة ماشي مشكل، اش غدير لك هي؟ كون كنت ما عنديش الدراري وكون كنت ديال راسي، الحمد لله عندها ما دير ليا، ولكن عندي اخوتي الدراري. وقالك تحلي مع 9 وتسدي مع الظهر وتحلي مع 4 وما تسدي حتى تحبسوا الناس، يعني حتى ما يبقى حتى واحد في الشارع، حتى لهاديك 11 10 على حساب. الا كان الصيف راه ما كيسدو حتى 12، الا كان البرد كيسدو مع ديك 10 10 ونص. 4000 ريال، الحمد لله، 4000 ريال السيمانه، اش غدير لك 4000 ريال السيمانه؟ لقيت خدمة في قهوة تغسلي الماعن 6000 ريال السيمانه، باش ما نكذبش، 6000 ريال السيمانه. ولكن اخوتي الوقت ما عنديش، النهار كامل، النهار كامل انت في القهوه، كيعطيوك ساعة المكانة باش تمشي تغداي. انا عندي اخوتي الدراري، عندي ثلاثة ديال الدراري. الناس اللي ما كتعرفنيش، ثلاثة الدراري راه مسؤوليه، فهمتوا؟ خصك طيبي لهم، خصك تقابليهم. البنت عندي صغيرة خصها تمشي للمدرسه، خصها يمشط ليها، خصها تبدل، خصها تغسل، راكم عارفين المسؤولية ديال الام. وفي هادشي كامل باغا نخدم، باغا نخدم اخوتي، باغا نخدم، باغا نتقاتل، باغا نوصل. وتدعوا معايا، واهم حاجة تدعيو معايا هي تدعيو معايا عافاكم بالشفاء. والله العظيم اخوتي، والله العظيم انا ما عنديش مشكل. دابا نوريكم الدواء اللي كنشرب، ولكن ما نكذبش عليكم، انا دابا حاليا راني قطعته. باش ما نكذبش عليكم، راني كنحلف بالله، راه اي كلمة خرجتها من فمي راه كتقيد عليا، راه ما نكذبش. الدواء كنشربو اييه، ولكن دابا قطعته. علاش قطعته؟ على نيت هذا المشكل ديال النيت ديال الفلوس هادشي، حيت ملي كيتقضى لي الضو ما كنلقى باش نشري. قلت اللهم نقطعو ونصبر، والحمد لله كنلتجئ الله سبحانه وتعالى وكنقرا شوية القران والاستغفار. والحمد لله، والله العظيم الحمد لله حسيت فيا بالراحة الحمد لله. غير بنادم يبعد منك، يبعد منك، يقيلك بنادم، يعطيك اتساع، يخليك. راه ما كان ادي حد، ما كنوصل حد، ما كنهضر في حد، ما كنجبد حد، ولله الحمد والله العظيم. غير الناس ما تبقاش تحكر عليا، بقى تقول لي خديجة خديجة، راه خديجة بعدو منها، خديجة عطيوها اتساع، خديجة اللي فيها كافيه، خديجة راه خدامه بغات تخدم على راسها وعلى وليداتها، خديجة راه عندها ظروف. راه ما كنشكي على حد، انا غير كنعاود للمتتبعين ديالي اللي انا عزيزه عليهم، كنعاود لهم، بغيتهم يفهموني. واللي يسمعني حتى لهاد النقطة هذه يدعى معايا، الله يجازيه بخير. وما كرهتش تخليو ليا المدينة اللي كتتابعوني منها، كنفرح والله العظيم. تعرفت على بزاف الناس، بزاف بزاف الناس تعرفت عليهم. المهم اخوتي، الا بغيتو نوريكم الدواء اللي كنشرب ما عنديش مشكل نوريه لكم، ما عنديش مشكل. المهم بغيت نوريه لكم دابا، بغيت نوريه لكم فيديو اخر، خليو ليا في ال commentaire دابا، بلا ما نوريه لكم دابا خليو ليا في ال commentaire دابا، ما كنشربوش، غير خليو ليا في ال commentaire ونقول لكم، نوريكم الدواء اللي كنشرب ونعطيكم حتى بعض النصائح. الناس مساكين اللي كتعاني من الاعصاب، اللي كتعاني من الاكتئاب، الناس مساكين اللي فيها الوسواس. انا خوتي فيا الخوف، باش تعرفونا فيا الخوف وفيا الخلعة، وكان جاني الاكتئاب، كنت كنسد عليا، وكنت المهم بصراحة دازت عليا خوتي، دازت عليا ولله الحمد. الناس اللي تتعرفني راه عارفه خديجة وعارفه شنو قاسات وشنو داز عليها. وانا خوتي اخر كلام غنقول، اخر كلام، حيت الفيديو غادي تحبس ليا دابا. اخر كلام غنقول اخوتي، الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر. الامهات ما تبقاوش تزوجوا بناتكم صغار، الله يعطيكم الستر، ما تزوجوش بناتكم صغار، الله يعطيكم الستر. خليو بنياتكم يقراو، خليو بنياتكم يكتشفوا، خليو بنياتكم يتعلموا، خليو بنياتكم يعرفوا الوقت. خلي بنتك تخدم، خلي بنتك تكون راسها، خلي تكون حتى الجسم ديالها، تكون حتى العقل ديالها. تعرفت رانا خوتي تزوجت صغيرة 16 عام طفله، راني تحرمت من بزاف د الحوايج، تحرمت منهم. راه عرفتي اخوتي، وانا نمشي نعاود لكم قصتي، راه ربما يقدر يسمع ليها ما مهم، اللي هي قصة حقيقية بلا كذوب. ولكن انا ما باغاش نعاود مشاكلي في اليوتيوب، خليني في البيع والشراء. شكرا لكم متتبعين ديالي، الله يجازيكم بخير. وما تنساو لياش هذا الفيديو، بارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، نعطيكم ستة بارطاجيو غير باش تكبر ليا القناة، باش ربي يسهل عليا انا ندير ان شاء الله التجارة وندير شي بوتيك باذن الله. وشكرا لكم بزاف اخوتي، والله يسهل عليكم والله يفرحكم باش كتمناو. اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تعطيها لي، وكندعي معكم من قلبي. وانا فرحانة حيت وصلت 600 مشارك، وما كنت ان شاء الله نوصل اكثر. وشكرا لكم اخوتي، وشكرا لاحلى متتبعين عندي والله العظيم. وخصوصا فاش كتكتبوا لي الكومونتيرات، راني ما كنفرح بهم وكتقدني فرحه ملي كنقرا الكومونتيرات. خليو لي الكومونتيرات وخليو لي المدينة اللي كتتابعوني منها، المدينة بالنسبة للمدينة اللي كتتابعوني منها، خليو لي السمية ديال المدينة، وخليو لي شي دعوات الخير. الله يسهل عليكم وشكرا لكم والله العظيم اخوتي، راني هضرت معكم من قلبي وما كذبتش عليكم، ما كذبت عليكم حتى حاجة. انا هادشي اللي عاودت لكم راه غير واحد شوية، واحد شوية كيكيه. راه الا بغيت نهضر راه قلت لكم خصني برنامج باش نعاود، وبزاف الحوايج وبزاف ديال الظروف وبزاف، ولكن الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ونشكر الله يجعلنا مغفرة الذنوب. وربما هذا امتحان من عند الله، والحمد لله انا قابله، انا حامده الله وشكرا على اي حاجة عطاني، انا حامده الله وشكرا، الحمد لله والشكر لله. شكرا لكم اخوتي المغاربة وخارج المغرب، الحمد لله عندي متتبعين من خارج المغرب، شكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم والله يعاونكم. وما تنساو لياش like.